السلام عليكم الاخوان. بزاف ديال الناس كيعانيو من واحد المشكل في الروايد ديال الفران، في السيستم ديال الفران، يا الروايد ديال اللور يا الروايد ديال القدام، يا كيكون عندهم واحد الصوت بحال هكذا. هانتوما سمعوا مزيان، سمعوا. نزيد ندور الرويضه. حنا عندنا هذا المشكل هذا في الرويضه ديال القدام في هذا المرسيدس، في الجهه ديال الشيفور. سمع، وملي السيد كيجي كيفراني، هاد الرويضه هذه كتولي كتزيط بحال الفار، كتولي كتغوت. وهذا المشكل هذا كيكون من بزاف ديال الاشياء، ودابا غنحلوا هذا السيستم هذا من لهنايا وغنشوفوا شنو هو المشكل. هانتوما ملي حلينا الرويضه حيدناها، هانتوما ملي كدور سمعوا الصوت كي داير. شفتوا الديسك مفراني، ها قاسح الديسك مفراني. شفتوا البلاكيط حتى هما مزيانين. شوف ها البلاكيط مزيانه، البلاكيط الدخلانيه ما عرفوش كتبان لكم ولا لا، راه مزيانه. المهم غنحيدوهم، ولكن هذا الديسك هذا راه ناقص. شفتوا لاحظتوا فيه مزيان، هذا الديسك هذا راه ناقص. الديسك هذا راه فايت ليه مخروط، فايت ليه داو عند التور خارطينو هذا الديسك هذا، فهمتوا؟ وهاد البلاصه ديال الداخل ناقصه اكثر من هذه ديال برا. هذا الديسك هذا ضروري خاصو يتبدل. ولكن المشكل دابا هو اللي عنده ديال هاد التصفار. اول حاجه راه الديسك ها هو فاش فيريفيتو كنشوف فيه الديسك راه عوج. شفتوا ما عرفوش يبان لكم في الكاميرا ولا لا، الديسك عوج، ماشي هو هذاك الديسك باش عواجلو. شي مره كانت الطوموبيله واقيلا سخونه ولا داها لافاج غسلها، ولا شي حفره ولا كان فيها الماء وطار ليه الماء للديسك. المهم عنده الديسك راه عوج. اما المشكل ديال هاد الزيطه اللي كيديرها له شنو هي؟ عنده هاد الكليبر هذا ماشي نورمال، فهمتوا؟ ماشي نورمال. عنده داك البيستون اللي تما هنايا لداخل كيبقى خارج ودافع البلاكيطه للديسك، فهمتوا؟ كتبقى متلاصقه تقريبا مع الديسك، وملي كيدور الديسك كيولي كيحرحر، وملي الطوموبيله كتسخن كيولي يفراني وهز الثقل، الطوموبيل كتولي تزيط. المهم دابا غنحيدوا هذا الشيء هذا كامل. هانتوما الاخوان ملي كتبغيو تحلوا هذا السيستم هذا، دائما الديريكسيون تقلبوه كامل لهذا الجهه. هانتوما الاخوان كيفاش قلت لكم كتقلبوا الديريكسيون هكذا. دابا غادي نجيو غنحيدوا هاد البوشونات هادو اللي كاينين هنا. الراس ديال هاد البوشونه ها وحده، ها هي فيها بولون داخل، ها هو شفتوه. وها هي وحده هنا كتكون هنايا لتحت هكذا، ها هو البولون ديالها هنا. نرشوا ليها شويه ديال السبراي باش هاد البولونات هادو يجيو ساهلين في الحل. كده نزيد نرشهم من هنايا لتحت. نصبروا عليه واحد نص دقيقه ونحلوا هاد العجب هادو. وها اللي غنحتاجو، ها السوارت اللي غادي نحتاجو باش نحلو، نحتاجو هادو. بقاو معايا. وقبل ما تحلوا هاد الشيء هذا خصكم ضروري تحلوا الكابو. هانتوما تحلوا الكابو هكا، وغتمشيو هنا ضروري هادي خصكم ديروه، تحلوا القرعه نتاع الليكيد. هاد القرعه هادي ديال الليكيد ضروري خصها تحل. تحلوا تخليو البوشونه هكذا. ديك الساعه كتجيو هنا كتقوموا بالعمليه. ها هو الساروت اللي غادي تحتاجو هذا ولا صغر منه، كديروا هكا هنايا وكتوليو تحلوا هاد البولونات هادو. بقاو معايا انا على ما نحل هادشي. هانتوما الاخوان بعد ما رخفنا البولون ديالنا، ها هو طاكسي ها البولون، ها هو هانتوما هكذا. ها البولون خرج صافي. ونفس الحله ديال هاد البولون هذا غنديروها للبولون الاخر، فهمتوا؟
بالنسبه للناس اللي كيقول لك اودي راه كنخافوا كحقه هادي كنبغيو نصلحوا الحاجه ديالنا وكنخافوا من البولونات وكنديروا، ما عندكم مناش تخافوا، غير شويه ديال الزعامه. احنا نخرجوا هذا البولون هذا باللقاط. انتم ملي كتحلوا البولون وما كيبغيش يخرج كتشدوا غير هكذا باللقاط هكذا. ها حنا خرجناه، شفتوا كي داير؟ ها البولون هذا بنحاولوا ما نحطوش في التراب، نحطوه فوق شي حاجه بحال هكذا ما يقيسوش التراب، وفاش نبغيو نردوه خصنا نغسلوه. ايوا صافي، نفس الطريقه اللي درناها لهذاك غنديروها لهذا اللي الفوق. انتم الاخوان بعد ما حلينا هذا الكليبر هذا غادي نحيدوا هذا الكيبل ديال هذا السنسور اللي كيحسب لنا البلاكيت واش ماتوا ولا باقي، غير هكذا هكذا. كنطلعوه نحيدوه غير بشويه، ولا نحيدو هذا من لهنا كيف ما بغيتو نتوما هكذا. دابا عاد هذا اش غنديروا له، غادي نبداو نهزوه غير بشويه، ولكن خصنا ضروري ندفعوا هاد البلاكيطه هادي لهنايا للداخل، فهمتوا؟ هكذا هكذا شويه هي هكذا، باش هذا نهزوه نطلعوه لهنا. ولكن الاول خصنا نحيدو هادو بعدا، هاد السلوك هادو لهنا، هاد الفرينويات هادو ديال البلاكيت خصنا نحيدوهم ضروري. بقاو معايا. بالنسبه لهاد السلك هذا الاخوان كتحاولوا تدخلوا غير من لهنايا هكذا، ندخلوا هكا الطورنيفيس من لهنا. هانتوما بحال دابا ها هو هذا هكذا راكب، يكون هكا راكب، كتدخلوا غير الطورنيفيس هكا من لهنايا وكتوليو هكذا تطلعوه، ولكن تحاولوا تشدوا باش ما يطيرش عندكم لعينيكم يعوركم، فهمتوا؟ هكذا ها هو كيتحيد، شفتوا؟ ها حنا حيدناه، وكتعقلوا كيفاش حيدتوا كل حاجه. شفتوا هذاك البيستون الاخوان، هذاك هو اللي فيه المشكل. هانتو ملي كتورك هكا على الفران، شفتوا البيستون كيدفع البلاكي وكيدير داك الحس. ها انتم شفتوا ملي كيهود صافي كيبقى لاصق، ملي انت كترفع رجلك ما كيبغيش يدخل كامل، فهمتوا؟ كيبقى خارج ما كيبغيش يكحز. هذاك هو اللي كيخلي البلاكيطه مدفوعه، وملي ملي هذا الديسك هذا كيسخن كتولي هذه كتزيد كتصفر. شفتوا البلاكيطه باقا جديده، هذا السيد يلاه كيركبهم، باقا جديد البلاكيطات باقي جداد. ها انتم حنا غنحيدوه ندفعوا هذا هكا، ندفعوه. سمعوا كيفاش غادي يدير هذاك، كي سمعتوا؟ سمعوا الصوت اللي غادي. قرب سمعوا الصوت، سمعتوا؟ ما عرفوش غتسمعوه ولا لا في الكاميرا، حنا كنسمعوه صافي. شفتوا؟ شفتوا هذا البيستون هذا كيزيد. حنا دابا حلينا كل شيء، حنا غنجبدوه. البلاكيطه لصقات فيه كاع. شفتوا البلاكيطه عندها اللاكس، واه ماشي بحال دوك العاديه، بحال ديال البيام كيف. شوفوا البلاكيطه باقا جديده، عاد باقا فيها اللحم. المشكل ها فين كاين، ها فين كاين المشكل، كاين في هذا. دابا هذا غنحيدوا له هاد الجلده هادي وغادي نحاولوا نقيوه ونغسلوه. هذا هو اللي فيه المشكل والله حرام. صافي انتم الاخوان غنحلوا هذا من هنايا هكا، فيه الغبره لداخل كاع. يستعجل تزريد، لا يستعجل بقى مين زيت قريب بايا من هانتوما. شوفوا كي داير من الداخل، شوف لاكريس فيه ناشف كاع. شوفوا لاكريس فيه ناشف وفيه عامر بالغبره. دابا حنا اش غنديروا له؟ غادي نديروا له هذا دبليو دي 40. هذا راه كاين فيه حتى السيليكون، حيت هو راه فيه الزيت مزيت. نحاولوا ندخلوا هذا هنايا. هكذا ونخليوه واحد جوج ديال الدقائق على ما يشرب، ونبقاو نلعبوه نبركو عليه هكا يدخل،
ويولي عاود تدخل لداخل السياره وتولي تورك على الفران، يخرج عاود ثاني عاود تورك عليه هكذا، يدخل عاود هكذا حتى يتحيد هذاك الوسخ اللي فيه وتقلبوه هكذا يتفرغ كامل. انتم الاخوان شوفوا الوسخ اللي غادي ينزل منه داك الشيء كحل. شوف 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 شفتوا؟ شوف كاع داك الوسخ بس كامل كاع نخرجوه كاع. دابا غادي نشوفوا شي كلينيكس ندخلوه هنايا ولا قطن ولا شي شرويطه ونوليو نمسحوا هذا الشيء هذا كامل من لهنا. شفتوا كيفاش داير؟ شوف كاع داك لاكريس ميت كاع، شفتوا كلشي كحل. دابا ندخلو هنا شي كلينيكس ولا شرويطه ونمسحوا هذا الشيء هذا كامل ونعاودوا ليه واحد الغسله ونخدموه صافي ونرجعوه لبلاصتو. هانتوما الاخوان هذه غير نص ديال التنقيه. شوفوا كيفاش رجعناه دابا ولا مزيان. دابا غادي نزيدوا ليه واحد الغسله اخرى ونوليو نمسحوه، نحاولوا نحيدوا له هاد الصدى هذا اللي فيه هنايا صافي، وديك الساعه نرجعوه لبلاصتو. هانتوما الاخوان بعد ما نقيناه شوفوا كي ولا دابا، حيدنا له داك الصدى اللي كان هنايا كلشي مشى. ها هو شفتوا كاع داك الصدى كله تحيد، ولا دابا كامل نقيقي مزيان صافي. دابا غنحاولوا نفزقوا ديك الكتانه نقيوها غير من هنا من الداخل ونديروا ليه شويه ديال لاكريس، ونديروا شويه ديال لاكريس لهادو باش هاد اللاكسات هادو ملي كيكونوا هنايا داخلين هكذا، هادو هما اللي كيخليو هذا هاد البيستون كيدفع البلاكيت اللي هنا، وهذا هادو كيجليسيوه باش كيجروا لنا البلاكيت اللي كاين هنا باش كيتشد الفران. فهمتوا البلان؟ دابا صافي غنحاولوا هذا نقيوه ونمسحوه ونكريسيو هادو ونقيوهم ونردوا اللاكس ديالنا كيف ما حيدنا صافي. هانتوما الاخوان هاد المسامر هادو ديال الكليبر خصهم دائما يكونوا هكا كيتجليساو هكذا، فهمتوا؟ هكذا يكونوا كيلعبوا ما يكونوش قاصحين هكذا. هذا عاوتاني هكذا خصو يكونوا كيتجليساو هكا ما يكونوش قاصحين صافي. ودابا كنوليو نرجعوا هادشي هذا بلاصتو ونمسحوا هاد الديسك هذا من الوسخ ومن لاكريس، وحاولوا ما تمسحوش بشي حاجه اللي تكون مزيته. علاش؟ باش البلاكيطات ملي تشدوا الفران الديسك ما يزلقش. هاد البلايص هادو هنا فين كيتبلاصاو هاد البلاكيطات فين كيتبلاصاو هنا كيعضوا، هاد البلايص هادو نقيوهم من هنايا هكذا، تحيد هاد الغبره هادي كلها اللي كاينه هنا. شوفوا دابا كلشي نقي، بلاكيطات يتانستالاو في النقاوه ماشي في الوسخ. هما الاخوان بعد ما قمنا بالعمليه هو رجعنا كلشي لبلاصتو كيف ما كان. بقى لنا غير هذا، هاد السنسور هذا، وبقى لنا هاد السلك هذا غادي نرجعوه لبلاصتو هنايا. ها هو دابا شفتوا دابا شويه ديال التسيع اللي بقى. ها هو وكنتمناو دابا ملي دير امارش السياره ونتمشاو بها ما يكونش فيها هذاك المشكل. ولكن الا كتلاحظوا راه فيها المشكل في الديسك. ها هو الديسك عوج، شفتوا الديسك عوج. ضروري هاد الديسك هذا من بعد يتبدل، تا يحفاوها غير هاد البلاكيطات هادو مول السياره غادي يبدل الديسك والبلاكيطات كلهم كومبلي، هادي وديال الجهه الاخرى. وهذه هي الطريقه الاخوان. دابا هو راه ما كاين والو، مابقاتش كتزيط بحال قبيله، ونجربوا حتى نتمشاو بها ونشوفوا شنو كاين. المهم هذه هي الطريقه كيفاش ديروا تفكوا المشكل. والله يعاونكم.